ليش هالقد صعب الحديث معك اليوم؟ هالقد صعب المرأة تحكي عن مشاعرها؟ رجعتني على ماضي أنا، يعني رجعت على ماضي أنا، يعني خلص مش عارف كيف.